رئيس مركز اهلا وسهلا في القوائم الماليه لسنه 2016 وتقييم مراقب الحسابات لي كونتور دونك سون اوديتي لي كوميسير لو كونت تقول لك توت كي بارفي كو لي كونت تي لو كونت يعني باش نجمو الان نردوهم اوفيسيال فوالا plus de 200 millions de dinars de bénéfices et on a tout le trésor. C'est tout le bénéfice de la Banque centrale, mais chez les années. Donc, on est le 180 millions de dollars.